ابو عبد الله، صبحك الله بالخير، شخبار الغالي؟ شلونك؟ ابو عبد الله، اول شيء حولت لك 20 اللي متبقي علي، الله يرحم والديك ما قصرت. ثاني شغله ابو عبد الله، هذه السدر اللي خذيته منك ابو عبد الله، مع كل قفشه اكله امانه يعني، والله مع كل قفشه كل يوم اصير حريص واحرم روحي منه. يعني هذه مشكلة العسل ابو عبد الله، هذه النوع ذي. كم سنة الحين اتعامل وياك ابو عبد الله، الامانة يعني ما اعرف، يعني الواحد ما يبي يخلص، يصير حريص عليه، يحرم روحه، يقعد يطالعه. والله يعني بكل امانه ابو عبد الله، شنو ابو عبد الله ذي؟ شنو؟ تبارك الله تبارك الله، ما قد شفت في حياتي ولا قد ذقت في حياتي مثل. والله اني حريص عليه يا ابو عبد الله، والله اني حريص عليه، قاعد اكل من العسل الابيض واحرم روحي من هذه. اي والله السوبر يا ابو عبد الله، السوبر اللي انت اخترته لي، لان انا قلت لك اختار لي على ذوقك وانت قلت اللهم امين. وياك يا ابو عبد الله، وياك، وربي يعافيك. الله يجعله بألف عافية الغالي. السوبر ذي ما له مثيل أبدا، ما له مثيل. لذلك للأسف الشديد البعض يحاول يقدح فيه، يجي له يمين يجي له يسار، ذي بيقلل من شأنه. مسكين والله مسكين. هلا هلا ابو عبد الله، هلا بالغالي. اي والله ما له مثيل يا ابو عبد الله، والله ما له مثيل. والله انا كم سنة اتعامل وياك ابو عبد الله، والوالد يجيب ساعات وذي، لكن ابو عبد الله هذه اقول لك صرت رزيل على نفسي، بس اطالع يعني قلت هذه يعني لازم اقتصد فيه يعني قدر المستطاع والله. وباذن الله انك ان شاء الله كل مرة توفر منه ونقتني منه يعني. ابو عبد الله ما عندي الا حلالك ان شاء الله، يطول لي عمرك. احنا ما نقول الا الحق يعني، ما نقول الا الامانة يعني. وبعد ابو عبد الله الخلطة اللي سويتها لنا اخر مرة اللي خذيناها منك، اذا تقدر ابو عبد الله يا اخي وفرها لنا. والله الخلطة يعني سبحان الله، يعني مناعتي وامور امور كثيرة يعني، وخاصة من عقب الكورونا يعني. عرفت انا قبل ما اتعب، بس يوم صارتني الكورونا نزلت مناعتي الامانة يعني. قبل ما اتعب ما امرض يعني ولله الحمد. من بعد الكورونا الاسبوع الثاني زكام بلاعيم ما ادري شنو. من عقب الخلطة اللي سويتها هذه مجموعة الاعسال، سبحان الله يعني كانت خلطه جبارة رهيبة. فانت اذا قدرت ابو عبد الله وفرها لنا، اذا قدرت وفرها لا تبخل علينا والله. هذه الغالي ما اقدر اسويها كل مرة، ما اقدر الا كل نهاية سنة لما تتجمع عندي اعسال متنوعة على كيلو، على كيلوين، على 3، اجمعهم كلهم واضيف عليهم شغلات حركات بركات خاصة فيني واسويها لكم. بس السنة هذه صراحة كانت أفضل من كل سنة أتعلم شيء جديد، كل سنة تصير أضبط وأضبط. فإن شاء الله السنة الجاية بإذن الله تعالى أسوي لكم توليفة ما صارت ولا استوت. هذه ما شاء الله تبارك الله اللي جربها كلهم يمدحون فيها، اللهم لك الحمد. وعليكم بألف صحة وعافية، تستاهلون يا أخوي.